أقول شوف يا إخوان، أفضل شيء في الإنسان في حياته أن يكتشف نقاط القوة اللي عنده. حلو. لو اكتشف نقاط القوة اللي عنده يخترق الآفاق. ممتاز. كل واحد منا عنده نقاط قوة ونقاط ضعف. نقاط الضعف لا تشغلك. حلو. مشاكلك لا تشغلك. حلو. سلبياتك لا تشغلك. رائع. بدل أن تلعن الظلام أوقد شمعة. يا سلام. ركز على مواطن الجمال في حياتك، ثم نميها، ثم طورها، ثم استشير فيها. يا شيخ تبقى تصير توب. اليوم صباحا كان إحدى السيدات كاتبة عبارة في الواتساب فيها ألم من الناس اللي أتعبوها. فقلت لها كلام إيش كتبت يعني كاتبة ربي إني مغلوب فانتصر. فشعرت أنها مقهورة متعوبة مرهقة. فقلت لها شوفي، الشخص الذي أتعبك وغلبك سينبسط لما يرى هذه العبارة. هذه بينك وبين الله. لكن أعظم انتقام نجاح عظيم. إذا أردت أن تنتقمي من أي شخص في الدنيا انجحي نجاح عظيم. صوب سهمك نحو النجوم، فإن أخطأت أصبت القمر. يا سلام. السفينة أكثر ما تكون هادئة وهي على الشاطئ، أكثر ما تكون آمنة وهي على الشاطئ. لكن ما لهذا صنعت تخوضها البحر. شباب بنات، أن لا نهرب من الألم. البحر الهادئ لا يخرج بحار ماهر. سلام. اللي يخرج بحار ماهر البحر الهائج. خوض الحياة بجمالها بقوتها. تعثرت قوم، طحت قوم، توجعت تبكي ابكي عادي، بس امسح دموعك وقوم. يا سلام. كم تشتكي وتقول أنك معدم، والأرض ملكك والسماء والأنجم، ولك الحقول الزاهيات وزهرها ونسيمها والبلبل المترنم، والماء حولك فضة رقراقة، والشمس فوقك عسجد تتضرم. هشت لك الدنيا فما لك عابس، وتبسمت فعلى ما لا تتبسم. ما شاء الله عليك. تبسموا للحياة. الحياة ستعطيكم من جنس ما تعطوها. إذا أنت تفكر في الألم الحياة ستزيدك ألم، فكرت في النجاح والسعادة ستزيد سعادة. ما شاء الله عليك. إذا كان دائما أسمع يقولوا الظروف الصعبة تولد أناس أقوياء. نعم. الظروف السهلة تولد أناس ضعفاء. نعم صحيح. ولا يوجد أحد عظيم في الدنيا، نبي رسول، إلا قاسى وتعذب وتألم. مستحيل. سنة الله. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. قاعدة يعني. ولذلك نقول زي ما قلت يا دكتور أن الإنسان يعتبر ميت إذا جرب التجربة وفشل ولم يعد مرة ثانية يجربها حتى ينجح. نعم. يعتبر مات. نعم. في